ثانيه. معلش سؤال عشان وزن الثمره مال وزن الثمره بيبقى كام؟ من كام لكام؟ في صنف ايه؟ في صنف الكيس. صنف الكيد بيديك اوزان تقيله في حالتين، وهو لسه في اول بشايره، بيبقى لسه العود في اول طرح، ممكن يديك اوزان كبيره ممكن توصل كيلو ونص او اكتر، وده غير مفضل في السوق المحلي بالنسبه للتسويق. وممكن يديك اوزان كبيره برضه في نفس الاوزان لو شجره في سنه الشجر مش طالع كويس وعليه مثلا 7 8 10 حبات بالكثير، فمش هيبقى فيه غير، فهيديك اوزان برضه فوق الكيلو. تسويقيا الاوزان اللي هي في حدود من 600 ل 750 جرام هي ديت السوق المحلي هو الاعلى سعر. بالنسبه للتصدير تحتاج اوزان اقل من كده شويه، حوالي 100 او 150 جرام. فالاوزان الكبيره مش مرغوبه، بجانب ان بيظهر فيها مشاكل. ممكن تلاقي جزء منها مستوي تحت قمه قاع الحبايه، ممكن تلاقي بدا يستوي قبل الجزء اللي عمله في الثمره، وممكن تلاقي ان في بعض الشوائب بتظهر على القشره في الاوزان الكبيره. واحنا في مرحله الزراعه الامراض اللي احنا ممكن دلوقتي نعملها وقايه. هو بالنسبه للامراض، بالنسبه للتزهير والعقد هنتكلم في بكره في المحاضره في نفس الوقت سهلت على مشكله التزهير والعقد. ممكن الامراض عامه على النبات. تمام. بالنسبه للتكتل مفيش صنف مانجا ما بيجيلوش تكتل. بالنسبه حضرتك ماشي هجاوب على النقطه دي بسرعه. بالنسبه للتكتل زي ما اتفقنا، هو هرمون موجود جوه العصاره بتاعت النبات بيؤدي الى خلل في الخلايا. الهرمون دوت تقريبا بيبقى موجود على مسافه حوالي 28 سم من اخر منطقه فيها اصابه. هتقول يعني ايه اخر منطقه؟ يعني مثلا لو افترضنا عندنا فرع مليان تكتلات، في تكتل في القمه وبعد كده في العود اللي قبليه، انا ببدا اقيس من اخر حته شايف فيها تشوه واقيس قبليها مسافه ما تقلش عن 40 سم وبقطع. خدمه ما بعد الجامعه، لو انا خلصت جامعه مانجا. خدمه ما بعد الجامعه، خدمه ما بعد الجامعه هي بصراحه اهم فتره في حياه الشجره، لان هي ديت اعداد محصول السنه اللي بعديها. هنتكلم باختصار شديد عن النقطه ديت ونقول ان كميات الازوت اللي بيحتاجها النبات بعد الجامعه تقريبا بتوصل ل 60% من احتياجاته من الازوت بيكون بعد جمع المحصول. في بعض الناس بتستخدم كميات ازوت عاليه جدا طول الفتره من اول التزهير لغايه الجامعه، ودي بتعمل له مشكله. هتعمل له مشكله في الثمره، وهتعمل له مشكله مش هيقدر يضيف بعد كده كميات عاليه جدا. البوتاسيوم بالنسبه هنتكلم على الوحدات. على فكره موضوع ان يبقى في كميات ثابته بالنسبه للتسميد ده كلام عفى عليه الزمن. دلوقتي الشغل الجديد بالنسبه للتسميد، برامج التسميد بتعتمد على حسب عندك كم طن في الفدان، على حسب كم الاطنان اللي موجود في المزرعه بنشتغل تسميد. وانا حضرتك انا جماعه لو عايز حاجه في الرينج العادي كده مبدئيا هتحتاج حوالي شجر منتج هتحتاج حوالي 150 واحد بوتاسيوم الفدان. الكالسيوم انظر طريقه لتقليل انسب موعد لتقليل المانجا بعد الصباح. هنتكلم استاذن يا باشمهندس حضرتك، انا لسه ما خلصتش من سؤال فمش عايز اعمل مداخله عشان انا اتفضل. انا حضرتك اخدت نتكلم خدمه ما بعد الجامعه، عايزين نكمل خدمه ما بعد الجامعه. اولا بالنسبه للاصناف، صنف الكيد ده خليه على جنب لانه له شغل مختلف تماما عن الاصناف الثانيه. نتكلم على الكيد بعد اذنك. ماشي. الكيد هيحتاج تقليم صيفي. لو ما عملتش تقليم صيفي عندك سنه محصول عالي وسنه محصول واطي او مفيش. التقليم الصيفي ده بيبقى له فتره محدده، هي في حدود من 7 ل 10 ايام بس في شهر 5. لو ما عملتهمش فيهم مش هتعرف تعمل تقليم صيفي. تمام. بالنسبه للاصناف الاخرى او بالنسبه يعني هنتكلم على اصناف اجنبيه او مصريه بتخلص بدري شويه في شهر 9 او في شهر 10 او في 8. طبعا بنقوم عمليه التقليم فورا، مجرد التاجر او الناس اللي في المزرعه بيخلصوا جمع الثمار بنبدا التقليم ثاني يوم مباشره، لان الوقت بيبقى فاضل وقت قليل جدا على دخول الشتاء. ده خلص في 10 لا بالنسبه للكيت انت لو عملت تقليم في بعد جمع المحصول انت بتعمل تقليم عشان تظبط شجرتك لكن مش هتاخد محصول. التقليم اللي بيجيب لك محصول هو التقليم الصيفي. طب لو انا بعمل معاك هنا هل ينفع ان انا اعمل تدوير واحط كومبوست في شهر 10 ولا شهر 1؟ يفضل بالنسبه للخدمه تحت الشجر يفضل ان انت تعمل خدمتك بدري. الخدمه اللي تعمل في شهر 12 واحد دي خدمه متاخره جدا. التزهير اللي هيطلع في الموسم اللي بعده ما بيستفيدش حاجه من الخدمه اللي انت عاملها، مجرد يا دوبك يعني محتاج على الاقل سنه. يفضل في اكتوبر؟ يفضل بدري على قد ما تقدر. طب كومبوست تقول لي ولا بلس حاجات ثانيه؟ يعني انا شخصيا بشتغل اليوم. نعم. طريقه التقليم يا دكتور يوم كاس ده تسميد هيتشال كان معقول. في عندك مشكله وهي ان انت عشان تضيف اي ماده عضويه تتقطع الجذور. هل الجذور في الكيد بتبقى متصله على 2 متر؟ يا فندم؟ في الكيد لو انا زارع 2 متر 4 هل الجذور مع كده بتبقى متصله ما بين 2 متر فراغ؟ بالنسبه للزراعه على 2 متر الجذور هتقابل بعديها تقريبا بعد السنه الرابعه. السنه الرابعه. يعني بفضل اشتغل يومي. معدلات؟
اي ماده عضويه تضاف في الارض ما ينفعش تتحط على وش الارض. بتكلم على الهيومن حضرتك. الهيومك على حسب الهيومك اللي بتشتغل بيه. يعني الهيومك الالماني غير الهيومك الكندي غير، يعني كل هيومك له معدلات معينه في الاستخدام. بنتكلم في الالمان. الالماني في حدود من 7 ل 9 كيلو خلال الموسم. مسافات الزراعه في الكيس الكندي ممكن نوصل 20 لتر. مسافات الزراعه في الكيس مسافات مسافات الزراعه في الكيد، مسافات الزراعه في الكيد تبدا من 2 في 5. ده المقاس الواسع. طب المقاس الضيق بقى المقاس ده 140 في 3. طب ليه 140 ما يبقاش 100 يعني اشمعنى ما يعرفش 140 في 3 هتديك 1000 عود. هيبقى رقم صحيح، هتعرف تشتغل في حاجات كتيره في حسابات كتيره على 1000 عود. انما يعني ده مفيد يعني ولا ان هو احسن؟ بيقول لك يا جماعه موضوع 140 في 3 باختصار شديد هو انت بتبتدي من النهايه. بمعنى ان انت لو زارع 2 في 5 او 2 في 4 او 3 اي مكان اي مقاس انت عاوزه، الشجر بيبدا يبشر في السنه الثالثه او في الرابعه. على فكره بالمناسبه الكيت يفضل لو انت عايز تاخد مزرعه كيت معمره وتاخد شغل كويس جدا يفضل اول 3 سنين ما تاخدش منها فرح المسافه بقى ولا حبايه. 3 سنين ما تاخدش منها حبايه. المسافه هتبدا معاك السنه الرابعه هنتكلم فوق 7 8 سنين باذن الله. المسافه بقى المسافات بقى معلش في نقطه كنت بتكلم فيها وما كملتهاش. بنتكلم على انسب مسافه مسافه الزراعه بالنسبه ل 1000 عود في الفدان. انت بتبتدي من النهايه. بمعنى ايه؟ انت ما بتزرع باذن الله مثلا اي مسافه انت عاوزها من اول 420 فوت في الفدان لو 2 في 5 420 عود لغايه زي ما انت عاوز. بتبدا المزرعه تبشر معاك واحده واحده، وبعدين تبدا السنه اللي بعديها تزيد شويه، وبعدين اللي بعديها واللي بعديها الى ان تصل كل واحد بيحط هدف عايز يوصل. احنا كنا زمان لغايه 2003 بنقول ان 15 طن في الفدان بالنسبه للكيل. ده زي ما بعرف بعض الدول اللي احنا زرناها زي المكسيك والبرازيل وجنوب افريقيا وخلافه. ده يعني حلم يعني نتمنى نوصل له. في 2008 لقينا ان الناس دي باذن الله وصلت ل 28 30. وربنا يستر في ديسمبر ده الموضوع ما نعرفش هنلاقي ايه. الخدمه اللي موجوده الفكره دلوقتي ان احنا خلينا نحط هدف نوصله، لما نوصله نبدا نحط هدف ثاني عايزين نوصله. ما نحطش هدف كبير قوي مش عارف نوصله بسهوله يعني. خلينا نحط هدف نتكلم على 10 طن في الفدان. بس المسافات حضرتك ما قلتش عليها. المسافات نتكلم على 15 طن في الفدان باذن الله كويس. 15 طن في الفدان انت عايز لو هم 1000 عود في الفدان انت عايز يعود 15 كيلو. في عود هيجيب باذن الله 7 8، في عود هيجيب 25 30، يعني خلينا ناخد متوسط 15 كيلو. 15 كيلو بالنسبه للكيت يعني بتتكلم في حدود 20 حبايه. ما قلتش حضرتك 15 حبايه. المسافات قد ايه؟ انا بتكلم دلوقتي على 140 في 3. 140 في 3 يعني 1000 عود في الفدان. لو انت اول سنتين نزلت كويس جدا ما شايلتش ولا حبايه، في السنه الثالثه انت لو خدت بشاير 10 12 13 حبايه وده شيء بسيط جدا بالنسبه للعود في السنه الثالثه انت عندك في حدود فوق 12 13 طن في الفدان. هنقول ان انت ريحت السنه الثالثه وما خدتش ولا حبايه، في السنه الرابعه لو انت خدت من كل عود 20 كيلو و20 كيلو عود كيلو 4 سنين ده شيء عادي باذن الله. مش حمل كيلو 20 كيلو. 20 كيلو انا عندك في حدود 18 20 طن في الفدان، انت مش محتاج ازيد من كده. شجره هتثبته على حجم واحد، واي زياده في الحجم او اي زياده في الثمار انت بتشيلها وتزيد وبتستمر على هذا الوضع. لو عندي مزرعه بس في نقطه بعد اذن حضرتك، انا ما انصحش بالطريقه ديت لان بعض الحالات مساحات ضيقه. يعني بعض المزارع لها ظروف خاصه، لكن بالنسبه للاستثمارات الكبيره لان 140 في 3 مفيش مكان هتخش غير اول سنه بس او ثاني سنه. اللي بيستخدم اتوميزر في الرش او بيستخدم معدات بتخش جوه فطبعا هيزرع 5 انا بس 140 في 3 تاخد نتائج جامده جدا. غيرك اللي زرع مساحات واسعه بياخدها بعدين ب 7 8 10 سنين. في مزرعه 2 في 6 زرع فيها سفند في النص، اتفضل ان هو يتشال ولا يستباش؟ المانجا ما بتحبش اي حاجه معاها. مش اي عوائق. مانجا بس. المانجا والنخل ما فيش اي تعارض بينهم، الاثنين بيحبوا بعض جدا، لكن النخل هيعرفوك في الخدمه. عمر شجرة الجيد كام سنة؟ انا هجاوب على السؤال اللي بسمعني فيها اسئله تيجي ما بسمعهاش. لو المساعد موضوع النقل ده لو كان 10 والمانجا 2 و5 او 2 لا مفيش اي مشكله. هيحميه باذن الله شويه برضه من الصقيع وهيبقى برضه يعني مفيش اي مشكله. بس خدمة النخل يا فندم بتتكسر اثناء التأليم بجانب ان البلح بيجيله بعض السوس او بيجيله بعض الامراض، الحاجات دي بيبقى ليها تاثير على ثمار المانجا. في بعض الحشرات ممكن تبقى مشتركه ما بين المانجا وبين النخل بالذات في مرحله الاثمار. عمر شجرة الكيت في سؤال بيقول عمر شجره الكيت. مفيش حاجه اسمها عمر شجره الكيت او شجره الفونس او شجره الهند. كل شجره المانجا زي بعضه، لكن في حاجه اسمها ده كائن حاجه ربنا خلقه له حاجه زي البني ادمين، يعني لو اسمحوا لي لو هشبهه زي البني ادمين في حاجه اسمها طفل صغير وبعدين شاب وبعدين مرحله نضج وبعدين شيخوخه. كل اشجار المانجا جميع الاصناف
فيها فتره بتبقى لسه بتعد نفسها للاثمار، بعد كده بدايه اثمار، بعد كده قمه الاثمار، بعد كده انخفاض المحصول. تستغرق كام سنه؟ يعني قد ايه يعني المعدلات دي قد ايه؟ طيب كام سنه؟ ده بيرجع لعده نقط. اول حاجه نوع الاصل اللي مطعوم عليه. نوع الاصل او الجلد اللي مطعوم عليه العود له علاقه بالعمر الافتراضي بتاع الانتاج. النقطه نمره 2 الجينات الوراثيه بتاعت الصنف. رقم 3 المزرعه الميه بتاعتها والتربه بتاعتها هل هي ملائمه للمانجا ولا لا؟ يعني المانجا ماشيه كويس مبسوطه ولا في مشاكل؟ ملوحه عاليه، بي اتش عالي، ارض الصرف بتاعها سيء. النقطه اللي بعد كده المعاملات اللي بتتم اثناء مرحله الاثمار. هل انا بسيب شجر يشيل على اخره والسنه اللي بعديها هيبقى متدهور، ولا ان انا بعمل عمليه خفف موزون سنويا عشان احافظ على صحه الشجره واحافظ على انتاجتها تبقى متزايده تلقائيا سنويا، ما يبقاش سنه فوق سنه تحت. وعده عوامل اخرى بس الوقت مش هيكفي. لو في سؤال تاني؟ لا هي الشجره محتاجه الاثنين. يعني انا افترض ان انت شاري شتلات من مشتل ما، والمشتل دوت الاضاءه فيه ضعيفه وبيستخدم برلكس، عايز اطلع شتله بسرعه في سنه قد كده. فبيستخدم برلكس تركيزات عاليه توصل يمكن نوصل على 20 لتر ميه، فبنقيس سلميات طويله جدا ممكن 30 سم، العيون كلها متحوشه في اخر 5 سم من فوق، بعد كده العيون اللي تحت تقريبا عمياء. لو انت جيت تربي وعايز تعمل توبينج مش هتلاقي عيون كافيه على مسافات واسعه تعرف تربي منها، فلازم مضطر انك تربي كتير. بالنسبه للاصناف ده بالنسبه للشتله الصغيره. تمام. بالنسبه للشجر الكبير لو المكان مزدحم وانا عايز اربي في المكان دوت، المكان ده ما يستوعبش غير فرعين اثنين، فانا ممكن لازم اعمل توبينج عشان انتخب منهم فرعين اثنين اربيهم. لو المكان فاضي او في طرف الشجره من بره وانا عايز ابني هذا المكان واطلع لبره، ممكن اعمل تيبنج واختار منهم 3 أو 4. نقطه ثانيه التيبنج او التوبينج. لو انت عملت التيبنج في وقت متاخر والشجر ما لحقش يطلع نموات، ممكن تاخد تزيير على العيون اللي تحت منه بسهوله باذن الله. لكن لو عملت توبينج في احتمال، وخاصه لو انت ربيت على 3 عيون بس من تحت، في احتمال ان انت ما تاخدش عليهم تزيير. الاصناف الاساسيه في انتاج لا احسن اصناف في مصر، كل الاصناف الاجنبيه والمصريه شغاله. احسن عقل التربه المصريه. لا التربه المصريه ما هيش كلها زي بعضيها، في اختلافات. لكن انا يعني رايي الشخصي انا بعتبر السكري الابيض هو رقم 1 والاستبدال رقم 2. الاصناف المحليه اكثر انتاج كان قد ايه في الفدان؟ الاصناف المصريه للاسف انتاجيتها تعبانه جدا. الجلدي والقيمون. مسافات يعني هقولها لك باختصار شديد، فدان اجنبي تقريبا بما يوازي 7 8 مصر. بعض الاحيان بتوصل 10 اضعاف. عمليه التزرير مطلوبه، التزرير عشان يفرق. التزوير هو التكنيك.